هنا اول امتحان عندنا جون 16 فارين 1 بيبر 4. بيسأل في الاول بيقول ايه؟ بروتون نيوترونز and electrons are subatomic particles. عايز completely table relative mass و relative charge. في relative mass لما اجي اشوف الماس بتاعت عندي البروتون والنيوترون والالكترون والتشارج بتاعت كل واحد. فلاحظ عندي هنا ان الماس عندي هنا بيبقى 1 في البروتون وفي النيوترون بيكون 1. الكترون 1 over 18 40. طبعا دي فيري سمول عشان كده كان بي نجلكتد. بالنسبه للتشارج هنا بوزيتيف 1 وعندي هنا ده يعتبر 0 وبالنسبه للالكترون نيجاتيف 1. طيب بعد كده define term isotopes. لما اجي اقول isotopes بقول atoms of same element دي عليها 1 مارك، والمارك الثانيه والسيم يعني اقدر اقول atoms of same element والسيم atomic number و different mass number، او atoms of same element والسيم number of protons و different number of neutrons. يبقى انا اول مارك هقولها atoms of same element. بعد كده بقى تقول والسيم atomic number و different mass number اوكي. same number of protons different number of neutrons برضه اوكي مفيش مشكله. بعد كده explain why two isotopes of bromine have same chemical properties. طبعا لما يسالني ليه عندهم same chemical properties اقول له عشان عندهم same number of electrons in the outer shell. وان قلت same number of electrons بس هاخد 1 مارك. فبقول because they have same number of electrons in the outer shell. يبقى ده الاصل بالنسبه لي. طيب بعد كده السؤال اللي بعد ده جايب تيبل وبيسال عندي هنا على البارتكلز عشان يعرف البروتونز والنيوترونز والالكترونز. فجايب الليثيوم 37 وجايب لي السلفر 1634 وكاتب هنا نيجاتيف 2 وهنا مش حاطط التشارج وعايز نعمل فيلنج للتيبل. طبعا تفرق معايا ان كان اتم ولا اين. فلما اجي ابص هنا ده 37 ومعلوش تشارج يبقى البروتونز هنا بكام؟ ب 3. والالكترونز هو نفس البروتونز، لا طالما مفيش تشارج هنا. لان في الاتم البروتون از ايكوال تو الكترون. اتم ازاي مفيش تشارج فوق. طيب بالنسبه للنيوترون الديفرنس 7 minus 3 يبقى ايكوال 4. طب بعد كده في عندي هنا تشارج البروتونز الرقم اللي تحت اللي هو 16. طيب وبعد كده الالكترونز عمل جين 2 يبقى هنا بلس 2 يبقى هنا 18. طيب اجي اشوف بعد كده النيوترونز اللي هو الديفرنس is 34 minus 16 equal 18. طيب هنا element البروتون نمبر بتاعه 19. اشوف البريدكت تيبل الاقي البوتاسيوم هو اللي ب 19 يبقى اكتب K وهنا 19. طيب بعد كده جايب عندي نيوترونز 22 اخد ده بلس ده يطلع 41. طب بالنسبه للبروتونز 19 والالكترونز 18 يعني كده البروتون is more than electrons يبقى ده positive ion. لكن in case of electron is more than proton كان هيبقى negative ion. طب فرق قد ايه؟ 1 بس يبقى خلاص في 1 charge positive. ده اول سؤال. عليه كام درجه؟ 12 درجه. طيب تعالوا السؤال اللي بعد كده. جايب هنا period 3 contain element solution element sodium to argon. بعد كده بيقول this question asks about the chemistry of each element in the period 3 of elements. ماشي. sodium nitrate is white crystalline solid. when heated it melts and the following reaction occurs. طبعا هنا بالنسبه للافكتيف هيت احنا كنا قايلينه قبل كده بس هو هنا بيسال بمولز كالكوليشنز. بس بالنسبه للافكتيف هيت كنت قلت بالنسبه للبوتاسيوم والصوديوم على الهيدروكسيد والكربونات doesn't affect، وبالنسبه للنيتريت decompose partially to metal nitrite واكسجين. لكن in case of من السي اي لحد الاخر كانوا كلهم بيطلعوا ميتال اوكسايد، بس مع الهيدروكسيد بيطلع ووتر، ومع الكربونات كربون دايوكسيد، ومع النيتريت نيتروجين دايوكسيد واكسجين. هو طالب هنا ايه؟ جاب هنا في الاول عندي 3.40 جرام of a sample of sodium nitrate. وانا بحل المولز عايز اعمل كده نفس الطريقه اللي انا هعملها دلوقتي علشان تبقى الاسئله كلها معايا واضحه. اول حاجه اشوف الجيفنز اللي موجوده معايا ايه. تاني حاجه ابدا اشوف الريشيوز اللي موجوده عندي في الايكويشن. يعني انا من قبل ما ابدا الايكويشن انا هنا عندي 2 مولز reacts with 2 مولز و1 مول بالريشيو 2 to 2 1.
بيسال اول حاجه على النمبر اوف مولز بتاعت الصوديوم نيتريت. طب الصوديوم نيتريت ايه الجيفن اللي جابها لي؟ اما اجي اشوف هنا الجيفنز اللي معايا هلاحظ ان هو جاب لي هنا فوق بيقول لي كام؟ اهو اطلع فوق شويه 3.40 اهو. طيب دي اول حاجه الماس. المفروض لما باجي احسب نمبر اوف مولز عندي بكذا شكل. بحسب ازاي؟ نمبر اوف مولز لو لقيت عندي ماس اخده اوفر الام ار، ولو لقيت فوليوم وكونسنتريشن اخدهم ملتبلاي، بس ده يكون ديسيمتر كيوب، عشان لو لقيته بالسنتيمتر كيوب او الملي لتر اخده اوفر 1000. الحاجه الثالثه لو لقيت فوليوم ات ار تي بي اخده اوفر 24، وده برضو بيكون ديسيمتر كيوب. طب انا في الكيس الاولى لقيت هنا ماس، يبقى هتعامل باول لغه ماس اوفر ام ار. فيجي يسالني نمبر اوف مولز اوف صوديوم نيتريت، اعمل ايه؟ احسب الاول الصوديوم نيتريت بكام الام ار بتاعها. ساعات بنلاقيها جيفن وساعات بنحسبها. طبعا لما باجي احسبها لما اقول ام ار يعني ايه، ما ننساش الجمله دي ابدا، ماس اوف 1 مول. انا قلت هنا ماس اوف 1 مول 1، يعني لما اجي احسب الام ار بتاع الصوديوم نيتريت ماليش دعوه بال2 دي خالص. يعني هحسب ازاي؟ ان اي ان او 3 احسب الام ار بتاعها ازاي؟ 23 بلس 14 بلس 16 تايمز 3 كده يبقى هيطلع عندي ايكوال 85 جرام. طيب اجي بعد كده النمبر اوف مولز عايز احسبها. احسبها ازاي؟ واخد عندي 3.40 اوفر ال 85 اهو. نحسبها مع بعض كده. شوف على الكالكوليتر هيطلع 3.40 ديفايد 85 يبقى ايكوال 0.04. ده النمبر اوف مولز. طيب انا عندي الريشيو زي ما اتفقنا هنا كانت 2 to 2 to 1. لما يسالني بقى على النمبر اوف مولز اوف اوكسجين، طب هنا 2 gives 1، يبقى 0.04 هنا gives قد ايه؟ نصها، يبقى 0.02. يبقى النمبر اوف مولز بتاعت الاوكسجين 0.02. طيب انا معايا النمبر اوف مولز وعاوز اجيب الفوليوم اهو، النمبر اوف مولز وعاوز اجيب الفوليوم ات ار تي بي، اخد النمبر اوف مولز ملتبلاي 24، اقوم واخد الرقم ده ملتبلاي 24 لان ده النمبر اوف مولز. اهي لما نحسبها 0.02 ملتبلاي 24 هتطلع عندنا اهي 0.48. يبقى انا كده قدرت اجيب دي خلاص. يبقى دايما بحسب النمبر اوف مولز من الجيفن اللي اداني باي لو من دول. تاني حاجه بعد كده بيطلب مثلا مني انا اداني جيفن لده واسال على ده او يسال على ده، اخد الريشيو بتاعت المولز من الايكويشن نفسها. جبت ده مثلا كان 2 to 2، يبقى لو النمبر اوف مولز اللي هنا هتبقى نفس النمبر اوف مولز اللي هنا. طب هنا 2 to 1 يبقى النمبر اوف مولز اللي هنا اعملها ديفايد 2 طلع لي اللي هنا. طيب دي كان اول حاجه. تعالوا بعد كده نشوف بيسال بعد كده على ايه. في نمبر بي بيقول ايه؟ magnesium reacts slowly with warm water to form base magnesium hydroxide. بمناسبه الرياكشن مع الووتر احنا اتفقنا في الرياكتيفيتي سيريز ان البوتاسيوم والصوديوم والكالسيوم react with water to form metal hydroxide and hydrogen. ومن اول ام جي لحد البي بي react with water to form metal oxide and hydrogen. وقلنا المغنيسيوم in case of powder ممكن يتفاعل بنفس طريقه اللي فوق. طيب فبسال بعد كده اول حاجه بيقول لي explain what is meant by term base. لما اجي للديفينيشن بتاع البيز افضل طريقه ان انا ممكن اقولها بيها ايه؟ بروتون اكسبتور. يعني انا لو بتكلم في 4 حاجات بالدونر والاكسبتور ممكن نتكلم بيهم، اللي هم مين؟ الاسيد والبيز والاكسيديشن والريدكشن. دول ممكن اتكلم بيهم بالدونر والاكسبتور. فباجي مثلا بالنسبه للاكسيديشن بقول الكترون دونر، واجي بالنسبه للريدكشن اقول الكترون اكسبتور. ونيجي بعد كده بالنسبه للاسيد بروتون دونر. ونيجي للبيز والبروتون اكسبتور.
ففي اكتر من ديفينيشن برضو كلهم صح، يعني مثلا اللي بيقول اوكسيديشن لوزنج اوف الكترون صح، وهنا جيننج اوف الكترونز برضو صح، ما فيش اي مشكله. بالنسبه للاسيد بروتون دونر ما فيش مشكله. عايز اقول سبستانس از ا بروتون، يعني هنا بالنسبه للاكسبتور بالنسبه للبيز او بروتون دونر دي ايا كان ما فيش اي مشكله. الديفينيشن اللي انا اختاره ازاي، بس اللي بتكلم ان دول اسهل حاجه اقول بيهم دونر واكسبتور. بعد كده بيقول write chemical equation for the reaction between magnesium and warm water. اجي بالنسبه للمغنيسيوم Mg، وده بيكون solid، بفعله مع مين؟ مع warm water. ادي الووتر اهي عندي بتكون ليكويد. هو قال لي جيفز ايه؟ مغنيسيوم هيدروكسيد اهو، يبقى MgOH by 2، وهنا هيطلع معاه هيدروجين جاز في كل الاحوال، سواء بيطلع اوكسيد او هيدروكسيد لازم يطلع هنا هيدروجين جاز. فهنا ده بيكون جاز وده هنا الاكويس. اجي بعد كده اعمل بالانس. البالانس اللي عندي هعمله ازاي؟ اجي اشوف عندي هنا الام جي، ادي ام جي، الاتش عندي هنا 2 اتش، هنا 2 و2 4، يبقى طرحت هنا 2. طب بالنسبه للاو كده 2 او، هنا 2 او، يبقى خلاص كده بالانسد. طيب السؤال اللي بعد ده، الومنيوم اوكسايد از امفوتيريك. احنا قلنا بالنسبه للاوكسايدز اسيدك وبيزك وامفوتيريك ونيوترال. الاسيد نون ميتال اوكسايد ورياكت مع البيز، البيز ميتال اوكسايد ورياكت ويز اسيد. امفوتيريك رياكت ويز بوث اسيد اند بيز، وده زي الومنيوم اوكسايد وزنك اوكسايد. نيوترال doesn't react with anyone، وقلت ده زي اللي هو ال H2O وال NO وال CO. هو بيقول هنا اول حاجه describe experiment to show that aluminium oxide is amphoteric. طبعا عشان اتاكد ان ده amphoteric اعمل ايه؟ ان انا اجيب مثلا اسيد زي HCl والكلي زي NaOH واضيف عليهم الالومنيوم اوكسايد لكل واحد من الاثنين. الاحظ ان هيحصل ايه؟ ان react with both. معنى كده ان يبقى اعتبر ان ده amphoteric. ما هو عشان يبقى amphoteric يبقى عمل رياكت مع الاثنين. بيزك كان هيتفاعل مع اسيد بس، اسيدك كان هيتفاعل مع بيز بس. neutral doesn't react with anyone. طيب نمبر دي بيقول silicon oxide has a joint structure، والفرق ما بين joint covalent او macro covalent والsimple covalent في الميلتنج والبويلنج بوينت بنلاحظ ان الكوفالنت عندها low melting at the boiling point، لكن في الجوينت covalent او الماكرو covalent بيكون عندهم high melting at the boiling point. وفي اكسبشن تاني في الجوينت covalent اللي هو للجرافايت، ان هو ده بقول non metal conduct electricity. فبسأل هنا بيقول name the type of bonding in silicon oxide. طيب name the type of bonding، اجي في type of bonding هنا اكتب covalent. طيب give two physical properties of silicon oxide، اللي هنا عنده high melting و high boiling وفي نفس الوقت doesn't conduct electricity ويعتبر hard بالنسبه للسيليكون اوكسايد، لان اقدر اقول بالنسبه للسيليكون اوكسايد وبالنسبه للدايموند هارد، لكن بالنسبه للجرافايت ده سوفت وانسلبل. طب حد يسالني على حاجه بالنسبه للميلتنج والبويلنج، لو انا قلت هنا هاي ميلتنج بوينت وهاي بويلنج بوينت، لا واحده بس. الميلتنج والبويلنج حاجه واحده، يعني قلت هاي ميلتنج اند بويلنج بوينت دي 1 مارك، ما تحسبهاش 2. طيب نمبر اي calcium phosphate is used in fertilizers. The bonding in calcium phosphate is ionic. Calcium phosphate contains the phosphate ion. بقول what's ionic bonding؟ لما اجي الديفينيشن بتاع الايونيك bonding بقول electrostatic attraction force between oppositely charged ions. Electrostatic attraction force between oppositely charged ions. واقدر اقول electrostatic attraction force between positive and negative ions. طيب deduce the formula of calcium phosphate. calcium phosphate اعملها ازاي؟ اجي هنا بالنسبه للكالسيوم المفروض ان هو جروب 2، فالكالسيوم جروب 2 يعني فالنسي 2 اهو. الفوسفات ده هنا من البولي اتوميك اينز، ولازم اكون حافظ البولي اتوميك اينز. البولي اتوميك اينز بالفالنسي بتاعهم، اللي الفالنسي بتاعهم 1 هيدروكسيد ونيتريت ونيترايت وامونيوم، دول الفالنسي ب 1. اللي الفالنسي بتاعهم 2 كربونات وسلفيت، اللي الفالنسي بتاعهم 3 فوسفيت. طيب هنا فوسفيت ده 3، فاجي اعمل كروس
يبقى هنا هكتب CA3BO4 براكت 2 يبقى كده كالسيوم فوسفات. طيب بعد دي نمبر F sulfur tetrafluoride can be made by combining gaseous sulfur with fluorine. The reaction is exothermic. Complete the energy level diagram for the reaction. Include an arrow which clearly shows the energy change during the reaction. في ساعات رسمتين للاندوثيرميك والاكزوثيرميك والطلبه ساعات بتتلخبط ما بينهم يقول امتى ارسم دي وامتى ارسم دي. يعني مثلا في الاندوثيرميك والاكزوثيرميك لو انا سي مثلا عاوز ارسم اندوثيرميك ففي رسمه كده. طب وفي رسمه ثانيه طبعا انا لما ارسم كده بنزل لتحت دي رسمه الاكزوثيرميك وكان ليها طريقه ثانيه ان انا ارسم كده. طيب امتى ارسم الرسمه دي وامتى ارسم الرسمه دي وايه الليبلز بتاعت الاثنين؟ في الليبلنج هنا في كل الاحوال ده رياكتنت وهنا البرودكت وهنا دلتا اتش ايكوال نيجاتيف عشان بنزل لتحت. هنا ده اكزوثيرميك. طب هنا بعمل كده رياكتنت وهنا برودكت وبعمل ارو لفوق واكتب عليه هنا اكتيفيشن انرجي اللي هي الاي اي واعمل ارو لتحت هنا عشان دي اكزوثيرميك واعمل دلتا اتش ايكوال نيجاتيف. ايه الفرق بين الاثنين؟ الاولى دي بتجيب الانرجي ليفلز بس الانرجي تشينج. يعني هنا بيقول complete the energy level diagram اهو. الانرجي ليفل diagram include which clearly show energy level diagram بس. الانرجي تشينج هي دي اللي هي الرسمه اللي فوق دي. لكن لو انا عاوز ارسم الاكتيفيشن انرجي اللي هي complete leveling اللي هي دي يبقى لما يطلب مني عايز حاجه فيها الاكتيفيشن او complete leveling يبقى انا بعمل بالاكتيفيشن انرجي. لكن لو عايز بس الانرجي تشينج اهي دي. طيب دي رسمه الاكزو وعلى العكس هرسم الاندو. الاندو برسمها ازاي؟ عكس دي. يعني الاندو هعمل ايه؟ لو جيت ارسم نفس الرسمتين اندو واكزو اهم. في الرسمه الاولى والرسمه الثانيه اعمل كده. اجي بقى بالنسبه للليبلز بتاعتهم هنا كان هنا الرياكتنت وهنا كده البرودكت ويعتبر عندي هنا دي دلتا اتش ايكوال بوزيتيف. طيب بالنسبه اللي تحت دي هنا الرياكتنت وهنا البرودكت واجي هنا كده اشوف الاكستنشن اللي هعمله واعمل ارو لفوق وهنا دي الاكتيفيشن انرجي وهنا كده دلتا اتش ايكوال بوزيتيف. يعني هنا يعتبر انا ممكن ده اتجاه الارو اهو مكان لفوق بالنسبه لنا هنا تمام وهنا الارو بيكون اتجاهه لتحت هنا دلتا اتش ايكوال نيجاتيف. طيب تعالوا الرسمه بتاعتنا بقى هنا كان بيقول الرياكشن ده از اكزوثيرميك يعني هنزل لتحت يعني اتجاه الارو هنا بيكون لتحت اهو هعمل له هنا كده واتجاه الارو هنا بيكون لفوق. طيب هو عاوز هنا يرسم اكزوثيرميك يبقى اعمل ايه؟ يبقى اجي هنا كده اعمل كده ارو لتحت اهو واجي هنا كده اعمل كده واكتب هنا البرودكت اهي اس اف 4 هو كان كاتب هنا الرياكت ده اللي هو طالبه. طيب بعد كده بيقول لي during the reaction the amount of energy is given out اللي طلعت عندي 780 الاف اف بوند 160 عاوز يحسب ايه؟ use this information to determine SF and SF4.
اجي هنا بالنسبه لطريقه الحسابات بحسب ازاي. المفروض لازم في حاجه اكون عارفها كويس جدا، ان انا في عندي بوند بروكن، ودي بتاعت الرياكتنت، ودي بتكون بالبوزيتيف، وفي عندي البوند فورمت، ودي بتكون بالنيجاتيف، ودي بتاعت البرودكت. وفي بعد كده الدلتا اتش اللي هي الديفرنس في الانرجيز. اذا طلع الفاينل في الاخر is positive يعني البوند بروكن is more than bond formed. البوند بروكن دي اصلا اندوثيرميك، والبوند فورمد اكزو. يعني كل رياكشن موجود فيه الاثنين الاندو والاكزو بس الفرق في حاجه، ان ممكن يلاقي ان البوند بروكن اكتر من البوند فورمد، يبقى في الوقت ده رياكشن از اندوثيرميك، وممكن وتطلع الدلتا اتش از بوزيتيف. وان لقيت الدلتا اتش از نيجاتيف، هيبقى البوند فورمد از مور ذان بوند بروكن، ويبقى الرياكشن في الوقت ده اكزو. طب انا الجبل اللي جابها لي هنا ايه؟ قال لي هنا الدلتا اتش، يعني انا لما اجي احسب دلوقتي جاب لي الدلتا اتش ب 780، وجاب بعد كده الاف اف، الاف اف اللي هي بتاعت مين؟ رياكتنت مش برودكت، ب 160. طب انا عندي منها كام واحده؟ 2، يعني عندي هنا 160 تايمز 2. طيب وقال ايه كمان؟ use this information to determine the bond energy في الاس اف. عاوز يعرف الاس اف بكام. طب انا في حاجه زي كده احسب ازاي؟ المفروض ان انا كان عندي البوند بروكن بالبوزيتيف بلس البوند فورمد بالنيجاتيف ايكوال الدلتا اتش. طب اعوض عن اللي قلناه ده، البوند بروكن اللي جابها لي 160 تايمز 2 يعني 320، والبوند فورمد دي لسه ما اعرفهاش، ده اللي عايز احسبها. ايكوال، قال لي هنا ايكوال كام؟ التوتال بتاعي 780، بس قال معاها ان دي تعتبر ايه؟ قال هنا the reaction amount is given out. معنى انه قال given out يعني اكزو، يعني الفاليو دي بكام؟ بنيجاتيف 780، طالما انه قال given out. لو كان قال taken كنت اكتبها بالبوزيتيف، لما يقول amount given out اكتبها بالنيجاتيف. طيب خلي البون فورمت زي ما هي في مكانها، ونحسب البون فورمت. اولا هتطلع الفاليو بتاعتها بالنيجاتيف. طب عشان اطلعها بالبوزيتيف واطلع الفاليو نفسها كرقم بوزيتيف، يبقى كده 320 اجيب دي الاوبزيت سايد هنا بالبوزيتيف بلس 780 ايكوال البون فورمت، بس الفاليو تكون بالبوزيتيف كده لان هي هتطلع بالنيجاتيف، انا خليتها الناحيه الثانيه تبقى بالبوزيتيف. احسب دول او نحسب على الكالكوليتر 320 بلس 780 يبقى ايكوال 1100. طب ال 1100 دي بتاعت الاس اف 4، يعني اس مرتبطه باف مرتبطه باف مرتبطه باف مرتبطه باف. يعني عندي هنا كام بوند؟ عندي 4 بوندز، ادي بوند 2 3 4. طب هو عايز يحسب الاس اف الواحده، يبقى اقوم واخد كده، يبقى الاس اف ايكوال 1100 اوفر 4، يبقى ايكوال اهي نحسبها 1100 اوفر 275، يبقى ايكوال اوفر 4 هنا ايكوال 275. هنا طبعا كيلو جول بير مول. يبقى تاني انا عملت ايه هنا؟ هو جاب لي 2 اف 2، وجاب هنا الدلتا اتش، وعايز يعرف الاس اف بس بكام، وانا عندي اس اف 4. فقلت البوند بروكن دي بيبقى بوزيتيف، والبوند فورم دي بتكون بالنيجاتيف ايكوال الدلتا اتش. قال لي جيفن اوت فكتبتها بالنيجاتيف، والفاليو بتاعت دي بالبوزيتيف كتبناها، ودي هتطلع بالنيجاتيف لازم عشان بوند فورمت، ودلتا اتش كتبناها بالنيجاتيف زي ما طلعت. خلينا البوند فورمت تطلع بالبوزيتيف واديتها الناحيه الثانيه اوبزيت سايد، وجبت دي بالبوزيتيف عشان اخلي النمبرز في سايد والبوند فورمت اللي هتطلع الانون في سايد. ف 320 بلس عشان خليتها الاوبزيت سايد 780 ايكوال، بدل ما البوند فورمت بالنيجاتيف لا بوند فورمت بس بالبوزيتيف
جمعنا دول طلع 1100. دي اس اف 4 على بعضها. طب هو محتاج الاس اف، عملتها ديفايد باي 4. طيب بعد كده كان جايب لي هنا يوزر انفورميشن عشان يوضح لي هي البونس اللي انا موجوده، عشان كده عملتها اف تايمز 2، وهنا اس اف اهي راسمها لي كمان عشان يسهل عليا. طيب نيجي بعد كده للسؤال اللي بعد ده. نمبر جي بيقول chlorine and the compounds of chlorine are important in water treatment and in laboratory testing for water. Chlorine is added to water to make the water safe to drink. Explain why adding chlorine makes water safe to drink. طبعا هقول له عشان كده بكتيريا. طب a compound of chlorine is used in laboratory to test the presence of water. Name the compound of chlorine used in this test and describe the color change seen in a positive result for this test. اول حاجه هقولها بالنسبه للكومباوند اللي فيه ان التستنج بتاع الووتر، احنا عندنا بمناسبه تيست الووتر حاجتين، فيزيكال تيست وكيميكال تيست اوف ووتر. الفيزيكال تيست اللي هو الميلتنج بوينت والبوينتنج بوينت بيكون 0 100، واذا كان امبيور هيبقى less than 0 more than 100. الكيميكال تيست واللي احنا هنتكلم عليه هنا دلوقتي عندي اثنين، anhydrous copper sulfate from white to blue وanhydrous cobalt chloride from blue to pink. فبيسال هنا مين اللي فيه كلورين، يبقى الكوبالت كلورايد. يبقى اسم الكومباوند مين؟ الكوبالت كلورايد. والكالر تشينج from blue to pink. طيب نمبر اتش argon is unreactive noble gas. Explain why argon is unreactive. عشان عنده completely filled shell او complete outer shell. طيب give one use of argon، بستخدمه فين؟ في البالبس او في اللامبس لانه inert or reactive. بالنسبه للبالونز بالتحديد هي تعتبر بنستخدم الهيليوم، بنستخدمه في البالونز بس عشان ان هو عنده ان رياكتيف، والحاجه الثانيه اللي بتمتاز فيها الهيليوم معاه ان هو اللي عنده لو دانستي، بس الاصل ان هو ان رياكتيف مش لو دانستي بس. ده بالنسبه للهيليوم. في نمبر 3 جايب هنا سؤال عن الريت وبيسال هنا جايب الايكويشن اهي. هنا when aqueous sodium thiosulfate and hydrochloric acid are mixed, precipitate of insoluble sulfur is produced. This makes the mixture difficult to see through. بيقول هنا جاب صوديوم ثايوسلفيت مع هيدروكلوريك اسيد، جاب سلفر، صوديوم كلورايد ووتر وسلفر دايوكسيد gas. The time taken for the across to disappear from view is measured. ماشي. وجاب هنا بقى Acid adds the following volumes of aqueous sodium thiosulfate, dilute hydrochloric acid, and distilled water to the conical flask. The time taken for information of precipitate of sulfur to make the cross disappear from view is record. وجاب لي هنا experiment 1 2 و 3. الفوليوم اللي بيستخدمه هنا كان بيستخدم 10 وهنا 10، ده من الصوديوم ثايوسلفيت والهيدروكلوريك اسيد، والووتر كان هنا 40 والتايم تيكن 56. طب لما استخدم هنا 20 لا عندي هنا يعني انا طبعا عشان احل سؤال زي ده عايز اوري لكم حاجات، ايه الحاجات الكونستنت اللي مستخدمها وايه حاجات الفاريبلز. هشوف هنا بقى لقيته مستخدم ايه. هنا اول حاجه لقيته مثبت ال10 الفوليوم بتاع الهيدروكلوريك اسيد. طيب وبعدين الفوليوم بتاع الثايوسلفيت عمال يتغير، فكان مستخدم 10 استخدم هنا 20، وهنا الفوليوم كان 10 بقى 10. بعد كده الفوليوم بتاع الووتر كان 40 بقى 30. طيب والتايم بقى ديكريس تو هاف، يعني خلى هنا ده دبل، ده وصل عندي هاف. طب انا لما اخلي ده دبل يعني ال 10 بقى 20 كده دبل. طيب اخلي ده دبل يبقى هنا اخليها 40. بعد كده هو استخدم 10 بقت 10 يعني هنا ده كونستنت خلاص 10. بعد كده الفوليوم بتاع هنا الديستلد ووتر المفروض انه لما خد هنا 10 بقى معاه 40 تمام، او هنا اهي 10 معاه 40 عشان يبقى التوتال 50. لما خد 20 بقى معاه 30 عشان يبقى التوتال 50. لما ياخد 40 يبقى معاه 10.
عشان يبقى توتال 50. يعني انا باخد هنا 10 و40 ادي 50، 20 و30 كده 50، 40 و10 كده 50. بعد كده التايم انا خليت دبل، لما ده بقى دبل ده بقى هاف، برضو لما يبقى بعد كده دبل هيبقى ده هاف، يبقى 28 عشان توصل للهاف تبقى 14. يبقى دي النمبرز بتاعتي. بعد كده يقول states the order in which the aqueous sodium thiosulfate hydrochloric acid and distilled water should be added to the flask. عايز الارينجمنت، هو يفرق؟ ازاي؟ هو هنا لما اجي ابص اصلا على الاوردر بتاعهم، هو هيضيف مين؟ انا اول حاجه عندي صوديوم ثايوسلفيت ده سوليد، يبقى انا لما اضيف صوديوم ثايوسلفيت اجي بعد كده اضيف عليه ووتر واعمل له ستيرنج، وبعدين بعد كده اضيف عليه الهيدروكلوريك اسيد. ينفع؟ مفيش مشكله. او ينفع ان انا اضيف الاسيد وبعد كده اضيف عليه الووتر وبعد كده صوديوم ثايوسلفيت. يعني بمعنى اصح ان انا السوليد لازم يدوب، فالسوليد لازم يدوب، يبقى معنى كده وانا بفترض ان افضلهم على الاطلاق ان انا اول حاجه صوديوم ثايوسلفيت واضيف عليه ووتر عشان ان انا اعمله ديزولفنج او ستيرنج، وبعدين بعد كده اضيف عليه الاتش سي ال. دي او تعتبر افضلهم يعني. بعد كده نمبر بي in experiment 3 the student want the sodium thiosulfate to be doubled the concentration used in experiment 2. اعمل double الكونسنتريشن بتاع الصوديوم thiosulfate. طيب complete the table to show، ماشي، اللي هي الحاجات اللي احنا قلناها، التيبل اللي احنا كملناه. بعد كده use collision theory to explain why increasing the concentration of sodium thiosulfate would change the rate of reaction. بالنسبه للكونسنتريشن، ايه اللي بيحصل في الكوليجن ثيوري؟ اقول له هنا more particles، فهتبقى معنى كده يعني بقت more closer together، يبقى عملت ايه؟ increase the rate of collision ف rate of reaction being faster. يبقى هنا لما استخدم في الكوليجن ثيوري بيحصل ايه لما بزود الكونسنتريشن؟ more collision rate of reaction being faster.